الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا وغوثنا وغياثنا وعوننا وعياننا ومعيننا ومغيثنا وحبيبنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفاءنا وشفاء صدورنا وقاسم رزقنا محمد صلى الله عليه وسلم أرسله بالهدى ودين الحق أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صل وسلم عليك يا حبيب الله
من علينا ربنا إذ بعث محمدا من علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بأيده أيدنا بأحمدا أرسله مبشرا أرسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا غوث اعظم محمد کا محبوب ہے غوث اعظم محمد کا محبوب ہے غوث اعظم زمانے کا سلطان ہے غوث اعظم محمد کا محبوب ہے غوث اعظم زمانے کا سلطان ہے غوث اعظم کی ہر جا مچی دھوم ہے غوث اعظم کا گھر گھر میں فیضان ہے غوث اعظم کا گھر گھر میں فیضان ہے سارے ولیوں کی گردن جھکائی گئی سارے ولیوں کی گردن جھکائی گئی مہر ان کے قدم کی لگائی گئی سارے ولیوں کی گردن جھکائی گئی مہر ان کے قدم کی لگائی گئی چاہے اوتاد ہو چاہے